السلام عليكم ورحمة الله. هذه القصيدة رد من قبيلة الشحوح على الإعلام الفاسد والحاقد الذي حاول خلق الفتنة من خلال القبيلة، جاهلا أن قبيلة الشحوح وكافة قبائل الدولة ولاؤها مطلق لقيادة دولة الإمارات العربية المتحدة واستشهاد أبنائنا، والله ما زادنا إلا شرف وولاء، ولن ينال المغرضين إلا أذانا صماء. وقول تطاحن الحروف في الراس والدور، والضغط عالي ما يقاويه أمبير، أكتب سطر ومقابله أمسح سطور، حشمة وعواقبها عساها على خير، دام القوافي طوع يتني على شور، قريحتي ولاهي تحاتي التعاسير، شاشة معانيها وإذا شاشة تفور، وحد حمل مسكن وحد نفخ كير، يوم انك الجاهل على حسب منظور، فكره يحرف ما حوت الأساطير، يظن لكن ظنك الباير يبور، ودلا بدلوه لين ما طاح في البير، قد ظننا له جسر يسمح بالعبور، من أجل أن يخلق فتن دون تبرير، ويا مظلمات الوقت قد شعشع النور، والأمر واضح يا عرب دون تفسير، إعلام إخواني خميني ومدحور، أنشأ قناه وكل أبوها مداحير، إعلام ضال وحقد مبني على عثور، عالثغرة اللي خلفوها المعاثير، ويوم انتقوا نقوا طويلين لشبور، اللي ولاهم ما تهز العصير، ربع الشحوح اللي لهم ضرب النحور، ربع الشحوح اللي لهم ضرب النحور، الخاينة عاده من صغير وكبير، تاريخنا موثق بالأفعال محفور، على جبال العز من دون تكرير، ما هو حديث أعوام وقرون ودهور، شمنا على هالوقت شوم المناعير، شم الجبال النايفة وقسوة صخور، إلنا وخلق الله بفعلنا مخابير، متورثين العز طور بعد طور، رغما على الغوغاء فالقافلة تسير، من ماضي الأزمان والعلم مشهور، اللي بعده الأزد شدوا مسايير، يوم انهدم مارب جرف معه القصور، وارض الكرم والجود صارت مقافير، يقودنا ضرغام بالباس مذكور، ابن فهم مالك عريب المحادير، ومن بعد ما برهوت واصل على الفور، إلى سلوت بعهد الأول أردشير، وانهى وجود الفرس وانزاح مكسور، المرزبان وكان عبره إلى الغير، وخلف سلاله والمعزة لها سور، تمتد إلى ذو التاج سيد المغاوير، تاريخ مؤرخ على مر العصور، وذاك الذي قد صار لابد ما يصير، هذا نحن لا ما على السامع قصور، كل القبايل وافية هب مقاصير، كلنا سوى بركان ما يخمد يثور، تحرق حممه اللي نوانا على ضير، في البحر حيتان وفي النايف صقور، وفي البر سود تنتظر انك تشير، بصبعك يا محمد بصبعك يا محمد، ولا كان معذور فينا أحد والكل ما له معاذير، دام القيادة والوطن شيء محظور، هيهاتك الموذي بن الفترة يثير، شعبك على استعداد طابور طابور، والرادن الحوض المنايا ومصادير، تطحن رحانا كل رحا ضدنا الدور، وعدونا يحتار معنا وش يدير، نقلط على الهيجة بلا حس وشعور، وارواحنا للدار ما هي مخاصير، نبغي الشهادة بكل جهد ومقدور، وراضين باللي قد حوت المقادير، شهيدنا حي في جنة بها حور، في برزخ والروح في حوصل الطير، والجيش بإذن الله منصور منصور، ولا لن يعود إلا بنصر وتحرير، ولا لن يعود إلا بنصر وتحرير. داود بن سليمان الشحر.